اه كيف حترجع تنزلها بعدين؟ نفس الطريقة، بنحاول نسيطر عليها شوي هالمرة. بس انت المشكلة بتعرف شو؟ اه انه يعني كأنك طفيت الموتور، فهمت علي؟ اه تجيبها من بعيد وخلي الموتور شغال عشان تضله انت عندك كنترول عليها، فهمت علي؟ اه تجيبها من بعيد وتجيبها هيك شوي شوي لتحت. فهمت عليك. انت طفيتها، انت اظني طفيت الموتور. اه خلص ضج ضج. شوف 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 الفلامينغو، شايفه؟ بوصل لعنده اه انت عمرك طاير بطيارة؟ ان انا اسوقها؟ لا طبعا. طب ليه؟ امنية حياتي. لا بتقدر شراعي. اه طيارة طيران شراعي. ما بتحب؟ ما جربت الصراحة. شايف الهواء كيف؟ سهل تخش عند أحمد. السيارة جاي؟ كيف بتقول لا لا انا كنت انزلها؟ سمعت صوت سيارة، انت بتقول لي لا لا في سيارة؟ لا فكرت عم تقول لي انت في سيارة وراك. اه وراي سيارة، هاي المرأة. ايه نعم. ما هي كانت وراي يا ابن الحلال، شو مالك؟ انا كنت عم بطلع على الشمال اصلا. فهمت علي؟ اه يعني كنت بنام. فيش سيارات. كيف حتجيبها؟ زي ما جبتها قبل شوي. بعد. صارت عم تعمل دريفت. مش شايفها من الشمس. طب انت راقب لي الشارع يا ابن الحلال. لما بدي انزل. هيني هلا بلشت اجهز حالي. لسه ما في حدا؟ سامع صوت انا. لا يا زلمه. اوبا. نزلت.